عندنا نسبه كبيرة تاع جالية في الامارات، فيها رجال وقادرين. يا درا السمعة تتلطخ هكا، يا درا اسمنا يولي هكا داير في الامارات، يا درا يولوا عندنا جواري في الامارات، يا درا حق المراة رخيصة تولي رخيصة لديك الدرجة. نزيد لكم واحد شي كان يدير، كان يربطها ديك الجزائرية، يربطها في الدار باه يتمتع، يسكرها بالويسكي للوحه. انا احكي لكم، انا كنت شاهد على كل شيء. يربطها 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 مع الكرسي، بالسقلة، بال cravache تاع الجمل. المهم هو رشقته شهوته دايرة هكاك، العذاب جارية تاعو. يديروا واحد صوالح انا شفت بعيني وما قالوا ليش. والفيمي داير حالة في الإمارات، في الطريق اركبي 50 درهم زلوجي راح هي.